حقيقة هي الحرارة اكثر من 27. حقيقة اذا كانت اكثر من 27 بشغل، حيشغل مراوح، حيشتغل المراوح. حقيقة نشوف كيف اشتغل. هاي المراوح شغلت 100%. اشتغلنا على الشغلة الثانية هي اللي اوتوماتيكي. اذا كانت اقل من 30 بيكون هيشتغل مضخه بالطفى. هاي الفكرة الاساسية ونشتغل على الذكاء الاصطناعي. حتى المرض المصاب. لقيت هي هذه النبتة السليمة. هيك عن طريق الموديل. هاي نبتة سليمة، اعطانا قديش النسبة؟ 88%. نشوف برد دقيقة. مشروع البارد دقيقة اعطانا 85%، تقريبا 90%. هيك احنا بنحلها بواسطة التسميد الآلي، بواسطة تطوير هذه، بواسطة تطوير كمان.